حقيقة لعلها الأصعب في حياتهم. من انتظروا أوقات، من انتظروا تقلبات وتحولات المباراة، من شاهدوا هذا السيناريو المجنون لدوري مجنون حقيقة لم يبح بكل أسراره حتى آخر ثواني. الآن نشاهد الجهاز الفني واللي يتواجد فيه بالتأكيد المساعدين، واللي نشاهد فيه أيضا اللي واضح في الصورة ديفيد بلاك والأسماء الأخرى المتواجدة مع الجهاز الفني للمدرب روبرتو مانشيني، تشارك وتنزل إلى أرضية الملعب. حقيقة بعيدا عن مسألة اللقب وبعيدا عن مسألة المان سيتي أو اليونايتد، نحن سعداء أن أحد أبناء الإمارات حقيقة هذا الرجل الذي يقدم رسالة للكل بأن الرياضة والرياضي العربي يستطيع بأن يكون ناجحا حتى على المستوى العالمي. يقدم الرسالة بأنها ليست فقط اعتمادا على المال، بأن هناك فكر يسبق المال، هناك فكر نجح من خلاله باختصار السنوات، باختصار الأوقات، بمنافسة المان يونايتد وما أدراك ما المان يونايتد، بمنافسة أرسنال وتشيلسي وليفربول ونيوكاسل وتوتنهام، بمناسبة هذه الفرق التي لها باع طويل ولها وقت طويل ولها بالتأكيد الكثير من الألقاب والإنجازات. الإيطالي نجح في ذا إيطاليان جوب، نجح في المهمة الإيطالية. ذا إيطاليان جوب انتهت بنجاح يا مانشيني بعد موسم شاق، موسم عصيب. يدخل ويتلقى التحية الكبيرة، يدخلون بكل فخر الآن مع لاعبي السيتي إلى أرضية الملعب بانتظار الفرحة التاريخية لرفع كأس بطولة البريمير ليج لأول مرة في تاريخ السيتيزنز. موسم بكل تفاصيله انتهى بنهاية زرقاء. مانشستر لم تعد لليونايتد وحده بعد اليوم. هكذا الرسالة التي يرددها جماهير السيتي في كل مكان. بالتأكيد مانشستر بقمر أزرق، بلون أزرق، بصبغة زرقاء واضحة اليوم. الكل سعيد. مانشيني هذا المدرب الإيطالي لبطولات كأس إيطاليا والسوبر الإيطالية وكأس الكؤوس الأوروبية اللي تحصل عليها كمدرب، وثلاثة دوري إيطاليا. الآن يضيف بطولة إلى جانب بطولة كأس إنجلترا، بطولة البريمير ليج وبقية الأسماء، ويتلقى الميدالية الذهبية. بالتأكيد لحظات الآن يتردد فيها اسمه من قبل كل الجماهير. مبروك لكل أنصار السيتيزنز، مبروك لكل جماهير المان سيتي المواطنون. الآن بشكل آخر، بزمن آخر، بفترة أخرى، تحت قيادة عربية إماراتية متمثلة بسمو الشيخ منصور بن زايد. مبروك من الأعماق حقيقة للشيخ منصور بن زايد على هذا اللقب، على هذا الإنجاز. جوهر القفاز الذهبي زبلتا بدأ الأرجنتيني قبل أن يعيدها الأرجنتيني سيرجيو أغويرو. انظروا إلى الصوت كيف لا يعلو صوتهم، ومعهم الكون أغويرو. السيتي فالكون ميكا ريتشارد يحصل على الميدالية. كليش الآن ينضم إلى باقي اللاعبين. لسكوت سينسى خطأ اليوم وسيتذكر ما قدمه طوال الموسم. يحصل على الميدالية الذهبية سمير نصري، حصل على بطولة الدوري في أول مواسمه مع فريق السيتي، ويحصل على الميدالية الأمير سمير نصري. بالوتيلي This is why City يا بالوتيلي. ديفيد سيلفا القدم اليسرى التي ساهمت في تحديد صراع البريمير ليج. سيناريو مجنون، مشهد دراما حقيقة لا تتكرر. دي يونغ بديل يا توريه. يحصل الآن زيكو من أعادهم برأسه وارتقى بهم إلى القمة. رأسية البديل زيكو تعيدهم في هذه المباراة. يحصل على الميدالية كولاروف، يحصل على الميدالية الذهبية. الآن لحظات لا تنسى. نجوم كتبوا أسماءهم بحروف من ذهب، نجوم تواجدوا لكي يتواجدوا بقوة في تاريخ البريمير ليج. يصبح الآن فريق السيتي من ضمن الأندية. هذا هو في الأوقات الصعبة رجال حاسمون، هذا هو الحاسم. يا توريه مانشيني يعلم ما
ما هي قيمتك الحقيقية؟ كارلوس تيفيز يعود لكي يتواجد بطلا الآن مع فريق السيتي في هذه الجولة وفي هذا الموسم ويحصل على الميدالية الذهبية. أسماء، نجوم، لاعبين، أرقام، استحقاق حقيقة. مانشيني الآن نشاهد مانشيني يحتفل مع بقية لاعبين بانتظار اللحظة التاريخية. جونسون صاحب الأهداف الستة، كومباني، الكل ينتظر اللحظة التي يرفع فيها كومباني كاس البطولة، بطولة البريمير ليج، الدوري الثالث في تاريخ السيتي. الآن هي اللحظة، كومباني الكابتن يحصل على الميدالية وسيرفع اللقب الأول على مستوى البريمير ليج والثالث على مستوى الدوري. لحظات للقطة التاريخية، لحظات التي يعلنون فيها عن أنفسهم أبطالا السيتيزنز، بطلا للبريمير ليج، السيتيزنز بطلا للبريمير ليج. المان سيتي يعلن بأن مانشستر اليوم زرقاء ولن تكون لليونايتد وحده بعد اليوم. أصبحوا أعلى صوتا وأكثر ضجيجا، صوتهم تجاوز مانشستر ووصل إلى كل إنجلترا. مبروك للمان سيتي، مبروك للبلو مون، مبروك للمواطنين، مبروك للسيتيزنز، مبروك مرة أخرى لسمو الشيخ منصور بن زايد، مبروك للسيد خلدون المبارك، مبروك لمجموعة أبو ظبي للاستثمار، مبروك لمن له من اسمه نصيب ولمن لاسمه منه كل النصيب. حقيقة فرحة كبيرة، ذكرى ستبقى في التاريخ. هذا اللون يسيطر على هذا المكان، البلو مون يصدم، بلو مون رايزنج، أصبحوا أعلى صوتا يا مان يونايتد. أقولها لأن منافسهم كبير جدا، هارد لك من الأعماق لكل أنصار المان يونايتد. انظروا إلى هذه الفرحة، انظروا إلى هذه النظرات، انظروا لرئيس مجلس الإدارة، انظروا فرحة الشيخ الهيام بن مبارك، انظروا إلى الشعار، انظروا إلى الفرحة، انظروا بالتأكيد لهذه اللحظة التاريخية بعد عدة تواريخ تاريخية في تاريخ هذا النادي. في 37، في 68، في 1970 ثنائية الكارلينج وكأس الكؤوس الأوروبية. بعد ذلك 2009 أهم تاريخ مجموعة أبو ظبي المتحدة بقيادة الشيخ منصور أصبحت المالك الجديد. 2011 كأس إنجلترا والشامبيونز ليج. 2012 السيتي بطل للبريمير ليج. انظروا إلى اللقطة العلوية لمن ينظرون إلى الآخرين من العالي، الكاس بين أحضانهم، بين أيديهم، كومباني يحتفل. ارقص يا ميكا ريتشارد، بالوتيلي افعل ما بدا لك اليوم يا توريه، ارفع البطولة. مانشيني صفق، فعلها السيتي وعلى الجميع أن يصدق، فعلها السيتي وعلى مانشيني وكل أنصار السيتي أن يصفقوا. فعلها الأبطال، نجحوا وحققوا بالسيناريو، بالدراما، بلحظات. انظروا هنا للقطة التي يحتفل فيها السيكم مع مانشيني في لقطة يهرب من خلالها مانشيني. لحظات بالنسبة لكل اللاعبين، لكل المدرب، الأغاني، الأناشيد، التاريخ، تاريخ جديد يكتب، سنوات تكتب. اللافتة واضحة هنا في ملعب الاتحاد. نشكرك يا شيخ منصور، هكذا كتبتها كل جماهير السيتي، كتبوها في العام الماضي. يعلمون، كانوا واثقين من أن هذا الرجل سيستطيع أن يقودهم إلى هذا المكان لكي يصبحوا على قمة البريمير ليج. كانوا على ثقة بأنه يملك هذه العقلية وأنه سينجح. اليوم كمالك لهذا النادي في ثالث سنة يصبح بطلا للدوري بطموحات ليست لها حدود لهذا الرجل. لقطة للذكرى، لقطة تاريخية للمدرب مانشيني، ثاني إيطالي بعد كارلو أنشيلوتي يحصل على البريمير ليج. مبروك لكل أنصار السيتي، فرحة واضحة بالتأكيد. الملامح، الأغاني، الميادين هنا في الساحات في
مانشستر ستشهد الكثير من الاحتفالات، وهذا الذي نشاهده. بالوتيلي الذي أسعدهم وأغضبهم اليوم يحتفل هنا. الكومباني النجم الكابتن والقائد أفضل لاعب في البريمير ليج يحتفل مع أسرته مع عائلته. بطولة انتظروها طوال 44 سنة، انتهى خسوف القمر الأزرق. إنه وقت سطوعهم. مانشستر بقمر أزرق، مانشستر بلون أزرق، مانشستر بصبغة زرقاء. السيتيزنز أبطال الدوري. مشاهدينا متابعينا في كل مكان على هذه اللقطات الجميلة، لا أريد أن أنسى كل من ساهم في تغطية أبو ظبي الرياضية للبريمير ليج من كل الاستاف الموجود، سواء خلف الكواليس أو سواء من يظهرون لكم من مذيعين، من معدين، من مراسلين، من محللين، من زملاء معلقين. نيابة عن الجميع أشكرهم. عشنا معكم فصولا رائعة، أسابيع ممتعة مثيرة، مباريات مجنونة، نهاية فيها الكثير من الدراما والهستيريا التي سيكتب عنها التاريخ. نهاية انتهت ببطولة للسيتي. أتمنى بأن لا نكون مقصرين، وأتمنى بأن تعذرونا عن أي تقصير. انتظاركم لنا دائما يستحق منا الكثير. مسامعكم تستحق مننا تقديم الأفضل. نعتذر إن كان هناك تقصير، ونتمنى دائما بأن نقدم لكم ما ترتضي وما يرضيكم وما يستحق انتظاركم. شكرا لمتابعتكم طوال الموسم، شكرا لكم لمرافقتنا طوال الجولات الماضية، شكرا لكل ملاحظاتكم ولكل انتقاداتكم وثنائكم. هذه اللحظات نصري، بالوتيلي، الكاس بين أيديهم، السيتي ولاعبوه يتجولون بكاس البطولة، كاس البريمير ليج. أبطالا في هذا الموسم أصبحوا هم الأبطال، هم الأبطال. أغويرو هدفك سيظل في التاريخ على مر السنين، هدف يذكرنا بالسيناريو الأرسنال وليفربول في 89، لكن بسيناريو أكثر بالتأكيد، أكثر دهشة، أكثر جنون، أكثر هستيريا، أكثر دراما. شكرا لكم مشاهدينا على المتابعة. نعتذر عن التقصير، تقبلوا تحيتي، محبكم على الدوام. فارس عوض. انتقل بالكلمة الآن إلى الزملاء في استديو التحليل. محمد نجيب. طوال 90 دقيقة لعلها الأصعب في حياتهم. من انتظروا أوقات، من انتظروا تقلبات وتحولات المباراة، من شاهدوا هذا السيناريو المجنون لدوري مجنون حقيقة لم يبح بكل أسراره حتى آخر ثواني. الآن نشاهد الجهاز الفني واللي يتواجد فيه بالتأكيد المساعدين، واللي نشاهد فيه أيضا اللي وضع في الصورة ديفيد بلاك والأسماء الأخرى المتواجدة مع الجهاز الفني للمدرب روبرتو مانشيني. تشارك وتنزل إلى أرضية الملعب. حقيقة بعيدا عن مسألة اللقب وبعيدا عن مسألة المان سيتي أو اليونايتد، نحن سعداء أن أحد أبناء الإمارات حقيقة هذا الرجل الذي يقدم رسالة للكل بأن الرياضة والرياضي العربي يستطيع بأن يكون ناجحا حتى على المستوى العالمي. يقدم الرسالة بأنها ليست فقط اعتمادا على المال، بأن هناك فكر يسبق المال، هناك فكر نجح من خلاله باختصار السنوات، باختصار الأوقات، بمنافسة من؟ المان يونايتد، وما أدراك ما المان يونايتد، بمنافسة أرسنال وتشيلسي وليفربول ونيوكاسل وتوتنهام، بمناسبة هذه الفرق التي